السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. Bon، اولتها قال هاشم بومباردي، نباركو الولد خت فاتح، هذا خونا فاتح اللي جاب الباك، نقولوا له الف الف مبروك، المزيد من التألق والنجاحات. ونقولوا اللي جماعة اللي جابوا الباك وكل اليوم نقولوا لهم مبروك عليكم والمزيد من النجاحات. الف الف مبروك للجميع. يعني فرحوا هما وفرحوا والديهم، يعني ما شاء الله. واللي ما جابوش ماهيش نهاية العالم، العام الجاي normal عادي. Bon، درت واحد الخطر انا فيديو على الريجيم، على كنت واحد حاكم واحد l'athlète هكذا وكنت مدير له ريجيم، كي قلبت compétition ضرب واحد السفنج فزد لنا الخدمة تاع سمانه. يعني سبقت وين حكيت عليها، اللي يتفكر الفيديو هذا كتب لي هو قال لي والله غير تفكرتك يا الشيخ من قبيل، وليد خالتي جاب الباك اللي قلنا له الف مبروك، ورحت لقيتهم داروا سفنج، ضربت حبه تفكرت هذا الفيديو. Bon، normalement تكون ذكي، معليش، هو فاك تعود عندك مناسبة الله غالب، معليش تاكل، surtout توالم كي يعود يشوف معاك عايب، تسمى ولد اختك ما تاكلش الباروك تاعو، تسمى يعتبر باروك تاعو. انت دير روحك كل، هز حبه وضرب نتشا وروح من هي طيشها وخلاص. هذاك تعود عندك الارادة والعزيمة قويه. لا استسلمت وسخفت صح من عندي انا والله غنسرحك، كل على روحك. انا ساعة ساعة في مناسبات كذا والله غير ناكل، كل اخرتها موت خويا فاتح، كل والله غير كل، ما تكثرش برك وخلاص. في الختام نعاودها ونقول لولد اختك هذا، نقول له الف مبروك، والف مبروك لاي واحد جاب الباك، واللي ما جابوش ان شاء الله العام الجاي. زيروا رواحكم برك، القراية هي كلش يا جماعة، والله غير القراية هي كلش. Imaginez قاري وزيد مع تكون رياضي تروح بعيد. حنا واش خلانا ما نروحوش بعيد؟ القراية، بكل صراحة، يعني بكل صراحة، بكل صراحة. المهم تحياتي للجميع، سلام. وقبل ما نسكر في خاطر ولد خت فاتح هذا اللي ان شاء الله على حسب الشعار وميظلي ان شاء الله يخرج ميظلي كيما تا، نعطيو له هديه بسيطة، مع انه عندي 3 شهور ولا 4 شهور قلت ما نعدش ال corps تاعي، ال corps تاعي نعتو sur scène، معليش نعتو له طرف صغير برك يتمتع به ونديرو له به نجعلوه كتحفيز باه يدخل يدير الرياضة هذه. يقول له ها هذا عمك أسامة 50 سنة ومازال يحاربها. هذه في خاطر ولد اختك خويا فتح. تحياتي، سلام، وقولوا ربي يباركها.